السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم درت لكم مقروط الميدة. هاد المقروط يخرج تحفة، درت منه 3 انواع. واش نقول لكم، على بالك قسمته، درت نص في الكوشة، نص في المقله، ونص بريستيج. شبحت الطبسي تاعي. شوفوا هذاك تاع البريستيج شحال خرج الشباب. هيا نديروا المقادير مع بعض. شوفوا درت 3 كيلات بهاد le bol، عيرت 3 كيلات voilà. ومن بعد تاع الدقيق demi gros ولا نصف خشن، انا ندير بنصف خشن يجيني مقروط ولا اروع. هاد المقروط وهاد الاخر يخرج بنين. شوفوا ومن بعد نديرو هاو 3 قرصات ملح، راني نوري لكم كلش في الفيديو. ونديرو موراها مور 3 قرصات ملح نديرو، راكو تشوفوا هاد le bol درت له السمن وزبده. انا نحب ندير له سمن وزبده، يخرج بنين، يخرج تحفة. ديريه في الكوشة يخرج يتفتت، تقليه واش نحكي لك يذوب. وندير 3 مغارف، هاد 3 مغارف نحصن بيهم باش ما يتحليش في المقله. voilà راني نوري لكم كلش، ديري كيما راني نوريهولك يخرج لك ولا اروع. ونديرو فيها مغرفه la vanille ونديرو فيها مغرفه سكر. هاني نوري لكم، راكو تشوفوا نوري لكم بالعقل وديروه كيما راني نوريه لكم. انا على بالكم واش درت، انا حطيت السمن الاخر demi، ما ذوبتوش بزاف. خلطي النواشف، بعد حكمي هذيك الزبدة والسمن voilà وفرغيها وبداي تكلي على ربي وبسيها بيديك. هذيك هي لازم تبسيها بيديك، هذاك السمن يدخل معاهم، يدخل في الحبة وهذيك الحبة تخرج بنينه. واش نقول لك، من بعد قعدي بسي بسي. انا شوفي خدمته الصباح وطيبته العشية، ولا تحبي توجديه العشية في الليل وصباح ربي تبداي تفاصوني فيه. بيتية يا لو كان ولا 4 سوايع، لازم يقعد 4 سوايع باش يدخل كاع هذاك le gras لداخل الحبة تاع الدقيق، باش تخرج لك بنينه، تخرج لك الله يبارك voilà تحفة كيما راكي تشوفي. ومن بعد تقعدي تبسي تبسي بيديك هكذا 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 حتى يدخل كلش ويتبسس هذاك le gras، هذاك السمن، هذاك الزبدة يدخل داخل الحبة باش تخرج لك بنين. ندوزو للحشو، حشو يخرج الشباب. شوفوا كاس سكر، شوفوا تبعوني، حطوا كاسرونه تكون ثقيلة، حطوا فيها كاس سكر voilà، ما كاس ما، نصو ما ونصو ما زهر voilà، حطوه لداخل voilà. هذا الحشو يجي معسل ما يخرجش، يجي يهبل، يجي يذوب ما يخرجش، ويجي بنين. الحشو تاع المقروط حطيه فوق النار وقعدي تستمري في التحريك، ما تحبسيش parce que يلصق السكر، لازم حتى يذوب السكر ويقعد يذوب هكا. راكي تحركي تحركي، راكي فوق الفرنو تحركي voilà. كي تحركي يذوب هذاك السكر في الاخر تاع الكاسرونه. هاوليك حطي مقدار تقدري تقولي 100 غرام ولا مغرفه تاع الزبدة، وقعدي تحركيها حتى تذوب الزبدة. وزيدي ديري مغرفه la vanille، هذه اختيارية، مغرفه la vanille، وقعدي toujours تحركي. راكي تشوفي كيفاش ولا voilà. وانا درت لها مبشور ليمون، مبشور ليمون يجي نكهة بنينه تاع زمان، ولا اللي يحب يدير قرفه يدير قرفه كيما تحبي نتيا. انا ندير لها مبشور ليمون. سيو هاد العقدة شحال تجيكم بنينه داخل مقروط ولا داخل تشارك. هاد العقدة اعتمدوا عليها، العقدة ما تجيكم يابسة وتسهل لكم الخدمة. احكمي كاس الاول اللي عبرتي بهم، كاس الاول تاع الكاوكاو ولا تاع اللوز، انا درت كاوكاو. وقعدي خلطي، زيدي ديري كاس الثاني voilà. ومن بعد قعدي تخلطي تخلطي وانت راكي هذيك العقدة باش تخرج لك بنينه. وديري كاس ثالث، هذا واش ديري. وقعدي شوفوا كيش تخرج، ما تخافيهاش هكذايا على ساعة ولا ساعتين تاع تعاود تجمد. حطيها في un bol وحطيها في الفريجيدير. وعلى ساعة وساعتين تجيك معسله وريحتها بنينه ومنكهه بلغ كيما راكي تشوفي. هذه راني رايحة ندير لكم مقروط بريستيج، راني نوريه لكم قدامي. وزنت الحبة 35 و la farce 15، حكميها في يديك هاي في la paume des mains او في الوسط تاع يديك وديريها كيما راكي تشوفي. وانا عندي le moule تاع بريستيج هدايا يخرج بنين وشباب، وديريه في الكوشة. والله راهو يتباع في المحلات، في كل محلات تاع الجزائر راهو يتباع. ديريه وحركيه كيما هكذا، ما تخليش يخرج اللوز باش يخرجوا لك كيما راكي تشوفي. راني خدمت قدامك سنيوه، وحطيه في le moule وعبزي bien هكذا bien باش يخرجوا هذوك البراج. هذا هو السر تاع الشبوبيه تاع المقروط بريستيج، راني نوريه لكم قدامكم هاوليك voilà. وديري، وانا خدمت 20 حبه من مقروط بريستيج، 20 حبه من مقروط الكوشة، و20 حبه من المقروط هاني درت. شوفوا هذا المقروط اللي درتوه في الكوشة جاي يتفتت ما يبس ما والو، ومقروط بريستيج تاني ما يبس ما والو، والمقروط العسل ما يبس ما والو، تاع المقله ما يبس ما والو. هذا العسل صنع منزلي، تلقاوه في الرابط في صندوق الوصف. دخلوا وهذا العسل اللي يخرج بنين بزاف بزاف. شوفي تعسلي به كل حاجة يخرج بنين. وش نقولكم، دخلوا وديروه كيما هذاك voilà. بعد ما خرج من الكوشة تاع بريستيج حطيته directement في العسل، درت un pyrex عمرته بالعسل اللي خدمته voilà، عسلتها خرجت. واش نقول لكم بعد ديكوريها كيما حبيتي، عندك جوز لوز كاوكاو واش حبيتي ديكوريها. وهادو درتهم في الكيسات تاع المقله، والبريستيج شتوه شوفوا كيفاش يخرج مفتت ويخرج على حبه. خرجت لي 20 حبه من مقروط تاع المقله، 20 حبه من مقروط بريستيج، و20 حبه اللي يحب يدير تاع الكوشة. شوفي كيفاش يعني نقسم لكم حبه ونوريها لكم قدامكم. شوف كيفاش يذوب، كيفاش يتحل facilement. هذا المقروط البريستيج اللي خرجته هاني نفتحه لكم وشوفوا كيفاش يخرج. la farce تذوب voilà و la pâte. واش نحكي لكم، هاد المقروط ديروه في les fêtes، في المناسبات، في الاعياد، في كل مناسبات ديريه. هذا تاع الكوشة شوفي تحبي ديريه بالتمر، تشوفي كيفاش نوعت الله يبارك. كيما هذا تاع الكوشة درت له بالتمر، الاخر درته بالعقده. واش نقول لكم، abonnez وديروا j'aime وكتبوا لي commentaire وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. السلام عليكم.